أنا هون لحتى هن يتعلموا هذا الشيء ليساعدوني ويساعدوا مدينتهم. يعني أنا لنفترض أنا صار معي شيء أمر لا سمح الله، بديون هن كمان يتقووا ويتطوروا ويضلوا يحبوا مدينتهم أكثر وأكثر ويعملوا أكثر من اللي عم نعمله نحن سوا. أنا ما حأحكي كشخصيا، حأحكي نحن كفريق. وانتم شباب شو بدكم تعملوا انتم؟ نحن بدنا الأبرش بس يضل يعلمنا وتضل تربنا بخير. وانت اخ لنا. تمام.